السلام عليكم، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير بما تمنيتوا ان شاء الله انتم وليداتكم. احسن طريقه باش طيبوا واحد المقيله ديال الفيلات والكلاوي، احسن طريقه والذ طريقه، وجربوها ورجعوا لي الخبر. غتشدوهم تنقوهم على الصباح يا اخي، حنا نبداو بهم هما الاولين، ديروهم في مقيله، تقطعوهم طريفات يكونوا شوية كبار، les rognons اولا الفويلات ولا كل واحد كيفاش يسميهم، والكلاوي. La plupart ما يعرفوش كيفاش يديروا لهم، donc ما تيجيوهمش بنان، ما تيجيوهمش ملاح. بهذه الطريقة غتاكلوهم وتوليو تحبوهم ان شاء الله. غتقطعوهم طريفات صغار، ماشي صغار بزاف، تقطعوهم مربعات شوية كبار. بهذه الطريقة، وتحطوهم في مقيله، مقيله تكون شوية من هذوك الملاح اللي ما يلصقوش. ديروا لهم معلقه كبيرة نتاع الزبدة، طريفات نتاع الزبدة هكا قيس معلقه، وديروا لهم مليحة وتخلوهم فوق العافية فوق النار. هما غيطلقوا الماء نتاعهم، وتجهدوا عليهم شوية النار، قويوا عليهم النار وخلوهم يطبخوا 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 حتى ينشفوا من الماء نتاعهم، يعاودوا يشربوا هذاك الماء نتاعهم كامل. صافي ملي ينشفوا من هذاك الماء نتاعهم تيتشربوه كامل، تيبقاو واقفين غير في هذاك اليدام نتاعهم. تزيدوا لهم شوية ديال الزبدة، ما تخافوش منها، الزبدة حيوانية تتساهم انهم ما يقهموش، ما يجيوش كيقهموا بزاف، وتيعطيوهم لذة ما نقول لكمش. وصافي هذه هي الشكل النهائي تاعها، بالصحة والراحة.